شباب، تو ستاند اوت في السي اس لازم تدير حاجه هيك مختلفه وغريبه حتى في البوت نتاعك وطريقه العرض. تو لما جيت تشوف هذا مدير بريكنج نيوز لايف اون اير، موضوعهم كله مخده، لكن مخده عجيبه غريبه. لما نخش داخل نوريكم شو قصتها المخده هي. طبعا هذا الجناح نتاعهم بالشكل هدايا، وهذا المدخل وغاديك المخرج، وجايبين ناس. اوكي، هذا يعطيك هنا البرزنتيشن على المخده شنو قصتها. شباب طبعا هم جايين هنا حاطين لك هنا الكوارث نتاع تشيرنوبل ونتاع تشالنجر، هذا الاويل سبيل اللي صار من اكسن موبل، وكل الحوادث اللي صارت في العالم. قال لك سببها انك انت ما رقدتش كويس. علاش ما رقدتش كويس؟ ولا انت تشخر. فالان قال لك ان التشخير احنا مديرين له حل. الحل نتاعه عباره عن مخده. المخده هي فيها سنسورز تدير سنسنج لانك انت تو الان قاعد تشخر، فهي تدير ادجستمنت لنفسها بحيث انها هي تمنعك من التشخير، وفي نفس الوقت مربوطه باب. الاب هدايا يوريك انت قديش ساعه رقدت، كم مره شخرت، كم مره داروا ادجستمنت للمخده باش انك انت تعدل راسك، لان هي تبي تعديلها فقط المخده باش انك انت يعني ترقد كويس من دون دوشه. طبعا في سلايد مرت على السريع ان في 1,200,000 حادث يصير في امريكا سببه مشاكل النوم. طبعا دوشه الارض صايره الان هنا كلها دير في presentations. But if a baby cannot sleep, everybody gets to know the baby can't sleep, right? So sometimes it comes down to simple motion to keep them at rest, which means that movement has been ingrained into us since prior to birth, right? All right, come on in, enjoy. All right, next room if you guys want to go. هذه الغرفة الثانية فيها مخدات. This pillow that we traditionally know, this is the room where we say goodbye to these pillows, guys, okay? We can't take this pillow to the next level. The whole, my pillows rotating my head, I'm sleeping like a baby. These pillows don't do that. Second of all, sometimes these pillows, they hurt your back, they hurt your posture. One guy said they hurt his shoulders, okay? Guys, if you don't sleep good, you don't feel good, okay? So we're tossing out those pillows. Get rid of them. We're going to the next level in pillows, okay? Movement. Take me to the next level, please. Woohoo! Movement is health. Enjoy your motion pillow. اما السيلز تاكتكس نتاعهم شديده جدا، كيف مديرين للناس بروسس اقناعهم بالبيلو، لان البيلو حتى سعرها جحيمي. يعني نتكلموا على حوالي $600 سعر البيلو. هذه البيلو كديمو. Is it active right now? No, that one is actually active. That one is active. Okay, let's see this one. Okay. Thank you so much for stopping by. I appreciate it. So motion pillow help us to reduce snoring time during the night. This ball represents a person head just for demo. Microphone is inside. Microphone will detect the snoring sound. حنلخصها تونا بعد شوي. شباب هذه الموشن بيلو عبارة عن مخدة هي معبية هواء، وهذا يمثل كأنه دماغ الإنسان اللي راقد عليها. تمام. هي طبعا مربوطة بالجهاز هدايا عن طريق هذا نحسبها في الأول إنه كيبل، طلع إنه هو هوز، يعني مخرج متاع هواء. تمام. هذا مخرج متاع هواء من الاير بامب. هذه اير بامب وفي نفس الوقت فيها مايكروفون لازم تنحط جنب المخدة هذه. فهذه فيها مايكروفون حيدير سنسنج للسنورنج او للشخير. وهذه فيها ادابتر هنا متاع شحن بطاريه يعني ادابتر. وهذا الهوس وهذا المخده. لما انت تبدا تشخر، خلينا نرجع نبعد عليه. لما تبدا انت تشخر المخده تبدا تعدل في نفسها، انها تبدا تضخ في هواء داخل المخده يدير ادجست للدماغ متاعك بحيث انه يفتح لك مجرى الهواء ويدخل الهواء بدون مشاكل بدون اي قصص. فجميل الموضوع وستري نايس، لكن حكيت لكم ان سعرها غالي. نتكلم على حوالي $650. تقريبا هم مديرين الان اوفر في السي اس ب 400 وحاجه، وفي نفس الوقت مدارين ريسك فري ترايل 90 يوم تجرب المخده، كان ما عجبتكش رجعها يعني. والان نجوا للستيج نتاع الاسعار. انت لازم تفهم المشكله وبعدين يقنعوك بالحل
بطريقة جميلة ويقنعوك طبيا، والآن يكلمونك على أسعار. Hi there, folks. Just so you know, you can actually buy a motion pillow right now on our website, motionpillow.com. And normally that would be $699 US, but if you happen to buy one before the end of the week, it actually comes out to $420. ها 420 لو انك انت شريتها قبل نهايه الشهر على عرض من السي اس، وسعرها الطبيعي $700. ثانك يو سو ماتش مان، ثانك يو. طبعا هم حصلوا البيست اوف انوفيشن 2024 من السي اس، وهذا الاب بتاعهم اللي يوريك السنورينج والدنيا وكذا، وكم مره اشتغلت فيها البيلو اصلا، كم مره عدلت لك راسك. فطلع عليكم سكرين شوتس اصلا من الاب بتاعهم كيف شكلها هي. بعد ما تطلع من هنا تلقى نفسك يرحب بيك في المنطقة الأخرى اللي هي المنطقة اللي في النص. طبعا هنا حاط لك هنا دبدوب كبير، هو كسلان هذا الكسلان كاتب لك هنا I love hugs، فأنت جيت تحضنه وتاخذ معاه صورة. No I don't like him. المهم مديرين هنا جلسة لطيفة كانك بديروا ميتينجز ولا حاجة، وهنا تطوير متاع انك انت شم تربح من جائزة. البروسس اللي خادمينه هنا في هذا المكان بروسس جميل جدا لإقناع الزبون بالشراء قبل ما يتكلموا معاه في أي موضوع. الآن أنا نشوف شو بيطلع لي توا حاليا. بيطلع لي AI موشن، بيطلع لي هذا التاج اهو. ثانك يو سو ماتش مام، ثانك يو. عبارة عن عندك يعني فرشة أسنان كذا، شوية حلويات كذا، قصص كلها حاطينها هنا على السبينر هذه. يبذلوا في مجهود جبار جدا. واضح ان جماعة الموشن بيلو هو تقريبا صاحبها صيني الشركة باهي، واضح انه يخدم بقوة واندفاع، يبي يحقق اكبر كمية سيلز مهولة. لأن معلش السعر اللي طالبه في البيلو سعر كبير جدا قياسا يعني حجم التكنولوجي اللي فيها. فيها سنسرز وفيها اير بامب وفيها كذا وفيها موبل اب، لكن ما توصلش ل $700 باش تبيع لي اير بيلو. يعني انا تو الان البيلو اللي شراها انا الان على اساس حتى ديفرنت شيب وكذا واحد، انا حتى انا مؤمن ان النوم سرير ومخده ويرغان. المخده كلفتني $50، لكن تصرف $600 على مخده، الا اذا كنت تشخر اصرف $600، لانك انت حتحافظ على علاقتك الزوجيه والعائليه ب $600 هي، او $700 سوري بلس تاكسز اند شيبينج.